هل تعلم أن أسرار ون بيس 7؟ أول مرة سمعنا عن أسرار ون بيس لما سأل أودا عن حاجب سنجي وقال لقد سألتني عن أحد أسرار ون بيس 7. لم يصرح أودا من بعدها ما هي أسرار ون بيس 7، لكني بدراستي لقصة ون بيس توقعت إيش هي الأسرار وجاوبت عنها. قبل 5 سنوات سويت حلقة عن سر حاجب سنجي وقوته وأسرته، وهذا أحد الأسرار 7 ونزلته في حلقة. كلنا شفنا قبل 2 سنين كيف كان حاجب سنجي زي ما هو موضح في الصورة اللي وراي، وبعد 2 سنين تغيرت العين اللي كاشفها سنجي وطلع الحاجب على العين الثانية، لكن طلع بشكل غريب جدا. لما نجمع الصورتين زي ما أنا بحط لكم الحين بتشوفون إن في تعارض. لو إن الحاجب فقط شكل موجود على العين اليمين موجود على العين اليسار كان مطلع قبل 2 سنين على العين اليمين، بتشوفون الحلزونة هنا العين اليمين زي ما هي واضحة. لما يغطيها وتطلع في اليسار المفروض يكون الحلزون هنا، لكن الغريب إن الحلزون طلع هنا كأن الحاجب نفسه تحرك وجاء كذا. والسر الثاني، من هي لوفي وأين هي؟ ونزلت عنها حلقة، ومن هنا بدأت سلسلة الومضات. لما كان أبو لوفي أدميرال تزوجها، حبوا بعض وجابوا لوفي، وكانت هذه جريمة عند التنبيوت إن واحدة من العائلات المالكة أو من التنانين السماوية تتزوج شخص، أو نظريات ون بيس. وقبل 2 سنين تقريبا أو 1.5 سنة سويت حلقة عن أحد الأسرار 7 من وجهة نظري اللي هي قبعة القش وإيمو سما في حلقة الانمي، عشان اوضح بس التشويش اللي صاير. على العموم ظهرت إيمو سما وكان جوسي منحنين لها كأنها جلست على العرش ولم تجلس، ما وضحت. في ناس قالوا جلست، في ناس قالوا اتكأت، فأنا أقول وقفت، ما أدري. فلين يبين صح. قالوا لها أي حقبة تريدين أن تمحين، أي مدينة تريدين أن تخفين، يعني شناوية تغيرين هي إيمو سما. فمن هي إيمو سما؟ ونزلتها أيضا في القناة، كلها موجودة، كلها مترجمة بشتى اللغات. والحين راح ألخص لكم من هي وأين هي لوفي، أحد الأسرار 7. إذا دعمتوا الحلقة هذه بلايك ودعمتوا القناة بالسبسكرايب، أعدكم بإذن الله أني أكمل الأسرار 4 الباقية وما هي إجابتها. الحين نقول خلونا نبدأ. السلام عليكم، كونيتشوا ميناسان واتاتشيوا محمد ديس يوشكو نيجيشيماس. معكم اخوكم محمد النعامي من قناة AI Show في شرح أسرار ون بيس 7. السر اللي هنتكلم عنه اليوم، من هي لوفي وأين هي لوفي؟ مثل ما شرحت في الحلقة اللي فاتت عن الدي وسر جوي بوي وشجرة فواكه الشيطان، ان لوفي مأخوذ من لوج او لوجي من اسطورة واتا دي دنان، والذي كان يسمى بصاحب اليد المطاطية او السلينج ارم. من هي امه هي ايثينيو، اعتقد اسمها كذا او زي ما هو مكتوب امامكم في الشاشة، ووالده اسمه سيان او شيان. ابوه من تواتة دي دنان ومن الكبار في تواتة دي دنان. أمه من عرق معادي لتواتة دي دنان، وابنة الملك بيلر. الملك بيلر جاته نبوءة إنه سيقتل على يد أحد أحفاده، فعزل بنته شيان في برج ومنعها أن تعرف عن أي شيء اسمه رجال، برج محصن يخدمها فيه النساء. لكن شيان حط في راسه من باب الانتقام من بيلر، وأيضا من باب الفضول انه يوصل لإيثينيو ويغريها وينجب منها، فانجب منها 3 ابناء. بيلر علم باللي صار، اخذ 2 من الابناء وقتلهم. احدى الخادمات او صديقة إيثينيو اخذت الابن الثالث
اللي اسمه لوك، وهربت به إلى أبيه لم تجد فسلمته إلى جده واللي كان اسمه منان أو منآن، وجده هو حاكم البحار God of the Sea، وجده هو اللي رباه بعيدا. ومثل ما عاد لوك ليصبح ملك تواتها ديدنان ويقتل بيلو كما في النبوة. الحين نجيها إلى وان بيس. ايش علاقة هذا الشيء بوان بيس؟ لما تجون تفكرون فيها ونرى البرج المحصن التي عزلت فيه الفتاة وتشوفون شيء مقارب لجبل ماريجو، هذا واحد. اثنين، الفتاة من عرق مغاير لعرق ابنها وزوجها، فهنا راح نقول ان دراغون من الدي، لوفي من الدي، أغرم بفتاة من العوائل النبيلة. اما في جادو فالي، ليش انا سويت حلقة الموضوع تغير؟ الموضوع مو بس على ماريجو، جادو فالي عندنا ماريجو، فتاة هذه كانت محبوسة في جادو فالي أو في ماريجو، لأن الاثنين اللي تحالفوا في معركة جادو فالي روجر وجارب. أنا من وجهة نظري جارب خرج بوالدة لوفي اللي أحبها دراغون وأنجب منها، بينما روجر خرج بشانكس من جادو فالي، وهذا اللي مخلي لجارب مكانته مع أنه من الدي، ومخلي لشانكس مكانته عند حكومة العالم مع أنه من اليونكو، لأن لهم علاقة بجادو فالي ومعركة جادو فالي. هذه وجهة نظري. أو أنها فتاة نبيلة كانت في ماريجو، استطاع دراغون التسلل والوصول إليها والإنجاب منها، وأخذ الفتاة عن طريق جارب بعيد إنه لا يكون لا تبع دراغون ولا تبع أمه، ورباه عند دادان مثل ما صارت الأسطورة إنه ربي الفتى بعيد عن أمه بعيد عن أبيه. التشابه الثاني بين لوفي ولوك في القصة هذه، الأخوان الثلاثة فقد اثنين وبقي واحد. لما سويتها الأسطورة ما كنا ندري إن سابو عاد، فكانت موت إيس موت سابو، بقى لوك اللي هو لوفي. لما ماتوا أخواننا الاثنين وبقى واحد يعيش ليسيطر ويكون الملك. المعركة الأخيرة ضد جدة بيلو، جدة بيلو اللي من العرق الآخر واللي متوعده واللي راح يقضي عليه لوك أو لوفي بيده المطاطية. السؤال الآن في الأساطير إن أسطورة تقول إن الأم ماتت، وأسطورة تقول إن الأم لا زالت على قيد الحياة، ونجيها الحين بعد تدمير جادو فالي تماما والتعاون اللي سواه روجر وجارب. هل أنقذت الفتاة وأنجبت لوفي وماتت، أم الفتاة الآن محبوسة في ماريجو وعلى لوفي إنقاذها في قصر إم سما، نفس القصر اللي فيه القبعة القشية؟ وشنو يسوي القبعة القشية؟ في حلقة أنا مسويها عن إم سما، راح تلقونها في مربع الوصف، تقدرون ترجعون لها وتعرفون شنو سر قبعة القش. الجوي بوي لأن هي اللي عندها الحقيقة، لأنها من الدي وهم الأعداء فعلا للآلهة، وعلاقة إم سما بجوي بوي. الحين نرجع إلى أم لوفي. لوفي في رحلته هذه راح يصل للحقيقة. هل دراغون ثار لأنهم غدروا بزوجته، أم دراغون لأن ثائر أنجب طفل من أحد التنانين السماوية أو العوائل النبيلة؟ وهل إذا عرف لوفي في نهاية المطاف عن قصة أمه سواء حية أو ميتة هل سيتحرك؟ خصوصا إنه ما يدري. ودراغون لما سمع عن لوفي قال إذن قرصان يا لوفي، سر في طريقك، فالأرواح التي تبحث عن الحقيقة ستلتقي في نهاية الطريق. وأيضا قال لن تفهم مقصدي الآن. لوفي لن يستوعب شو اللي بيوصل له دراغون. طبعا كلمة دراغون هنا أكبر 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 من كونها إن عشان أمك أو إنقاذ والدتك، لا، الكلمة عن الحرية، الكلمة عن إلغاء السيطرة، الكلمة عن إلغاء العنصرية. لكن شنو الفتيل؟ لوفي ما يهمه الموضوع الحين، ممكن يهمه في نهاية الدرب، لكن هل ستكون والدة لوفي هي الفتيل التي سيستخدم؟ أنا من وجهة نظري أنها ليست على قيد الحياة وأنها ميتة. تعديل هذا اللي قلته أنا في الحلقة أم لوفي أنها على قيد الحياة راح يكون الفتيل الذي يشعل النيران. ليه أطرأ هذا التعديل؟ تصريح مؤلف ون بيس أودا لما قالوا له لوحظ أن أغلب طاقم لوفي والقراصنة أيتام،
فما رسالة في هذا الموضوع؟ قال لقد تعمدت أن أجعلهم يتامى، لأن لا توجد أم ستسمح لابنها أن يخوض مغامرة في البحر خطيرة كهذا، فالأفضل أن أعدم وجود الوالدات، يعني خلاص يكونون كلهم يتامى. هذه الطريقة الوحيدة المقنعة أن الأم ستتخلى عن ابنها ليسير في هذه الرحلة. لما نيجي نشوف زورو ما ندري عن أباء، بس واضح أنه يتيم سانجي، يتيم نامي، يتيمة فرانكي وتخلى عنه والده، فممكن أن أمه مجبورة، أو هو يتيم أسوب، يتيم تشوبر، يتيم عندنا روبن، يتيمة جنبي ما ندري عنه أي شيء، وبروك أيضا ما ندري عنه أي شيء، ولوفي الحين أقول لكم أيضا أنه يتيم. بعد ما عرف لوك سر والدته في الأساطير وذهب للاختبار عند الملك نواد، هنا راح نقول لوك هو لوفي، وذهب ليربح المعركة الأخيرة وطلب التحدي من شانكس. لوك هو لوفي ونواد هو شانكس. نواد فقد يده وشانكس فقد يده. نواد هو صاحب السيف المقدس سيف النور، وأنا أعتقد أن شانكس سيفه اللي هو الجريفن له علاقة بالموضوع، فأنا أشوف شانكس هو نواد في الأساطير. ولوفي قال حق شانكس سأتحداك وسأتفوق عليك. ولما ذهب لوك إلى نواد قال له أنا قوتي إني سيطرت على المهارات كلها غير القوة. فقال له كيف سيطرت على المهارات كلها؟ قال فوق إن أنا فارس لا يشق لي غبار من ناحية القوة، والمطاط السلنج اللي معاه سواء كان النبلة أو الرمح أو المطاط أو قدرة يد الممتدة أيا كان. طبعا هو قال المهارات العشرة. وجيد التاريخ عندنا روبن، وجيد الموسيقى في لوفي بروك، وجيد الحرفية فرانكي وأسوب، وجيد السيافة عندنا زورو، وجيد الطبخ اللي هو منه سانجي، وأجيد الطب واللي موجود عندنا من هالناحية اللي هو تشوبر. فلوفي جابها الكاتب بطريقة عكسية. لوكي عشان ينجح في الاختبار قال أنا لوحدي أكفي فأنا أجيد كل هذا، ولوفي قال أنا لوحدي لا أكفي فأنا لا أجيد كل هذا، عشان كذا سويت لي الطاقم. في أكثر من مرة يقولها. فهنا هو نقطة اللقاء، سيتحدى لوفي شانكس في معركة للتفوق، وإذا انتصر لوفي وأثبت جدارته سيسمح له شانكس بتحدي بيلر. يقول أنت الحين القائد اللي يسقط بيلر. نواد كان متحالف في هدنة، مش حلف صداقة، لا كان في هدنة مع بيلر اللي هم عرق الفرماريان اللي كانوا يقولون على توات ديدنان أنهم الشياطين، أنهم السث، مثل ما كانوا يسمون في ستار وورز السث. تسمعون عنهم السث في فيلم ستار وورز وأنمي ستار وورز. من هم السث؟ هم توات ديدنان في هيئتهم الشيطانية يسمون بالسث. ولما تعكس قدرتك على السحر من درويد إلى سث، فالفرماريان الوحوش كانوا يرون أن توات ديدنان هم السث، هم الشر. وصلوا إلى نقطة من التحالف بحيث لا حرب عداء بس تحالف، وكل واحد له كلمة على الثاني، إلى أن يأتي الملك المقدر. واللي جاء لوك في أسطورة توات ديدنان قال أنا الملك المقدر. في ون بيس راح يكون لوفي اللي يجي يقول أنا الملك المقدر، وهذا ممكن يفسر سبب دخول شانكس على تينو يوبي. وقال جاي أكلمكم بخصوص قرصان معين. شانكس هو ممكن مفتاح الهدنة بين ثورة الدي وما بين تينو يوبي أو الجوروسي، خاصة أن أنا وجهة نظري أن إيمو سما لها علاقة بمملكة الدي. وطبعا بتستغربون ليش أنا الحين أشير لإيمو سما بصيغة الأنثى، لأني أنا أراها أنثى وهي موريغان أو الساحرة موريغان. حلقة إيمو سما لما ترجعون لها راح تفهمون وجهة نظري كاملة في الموضوع. فشانكس هو حامي الهدنة واللي بيكون جندي في جيش الملك عندما يأتي ويثبت جدارته. وعشان كذا شانكس أعطى قبعته للوفي لما قال له بسوي طاقم أقوى من طاقمك سأتفوق عليك. ما أعطاه إياه من قبل. شانكس لما ضحى بيده ما ضحى بيده عشان إنه كان مراهن على لوفي، لا كان عشان لوفي صديقه. صحيح إنه يقول أنا راهنت على الجيل الجديد، لكن شانكس وثق في لوفي وأعطاه القبعة وتحداه بعد ما قال لوفي سأنشئ طاقم أفضل منك وأتحداك. وذكر دائما أن شانكس علق على لوفي بكلمتين. الكلمة الأولى قال لقد
قابلت فتى قال نفس كلام القائد أو القبطان ويقصد بذلك جول دي روجر، بس عند بين باكمان لما قال له لماذا أنت تعامل هكذا قال إنه يذكرني بنفسي عندما كنت صغير. لوك ونواد متشابهين، لوفي وشانكس متشابهين. لوفي عنده قوة يده المطاطية أو فاكهة المطاط واللي أخذها من نواد، ولوك عنده السلينج آرم اللي أخذه من نواد. شانكس قاعد ألخبط بينهم، شانكس اللي هو نواد. في الأسطورة صار شيء غريب، في ساحر عند توتا دي دنان عوض نواد للمعركة الأخيرة عن يده المفقودة بيد حديدية سحرية. من اللي موجود الحين في مع لوفي واحد يقدر يعوض شانكس بيد تعتبر مثل السحر عن يده المفقودة لو كان في معركة أخيرة؟ لا، ما نعتقد أنها شيء ما راح يكون. بس شوفوا التشابه بين أسطورة لوك ولوفي والمعركة الأخيرة التي لن تكون لأجل إنقاذ أمه لأنها قتلت في الأسطورة كما نعتقد أنها قتلت في ون بيس، لكن ستكون من أجل الانتقام. ذرة الحزن الأخيرة اللي ممكن قال عنها الكاتب أن لوفي سيحزن حزن عميق في نهاية القصة هو اكتشافه لعجز والده وجده وكل الأبطال اللي احترمهم عن إنقاذ أمه، وأنه هو اللي راح ممكن ينتقم لوالدته. أو وهنا المصيبة أنه كي يصل إلى الخط الأخير يجب أن يقتل جده. أي جد؟ هل هو جارب بيكون عكس الأسطورة، أم جد من التينويوبي كما في الأسطورة؟ أي جد سيقتله لوفي في نهاية القصة؟ هل فعلا لوفي سيقتل جارب أم سيتحالف مع جارب؟ وشنو الحزن الأخير اللي راح يحزنه لوفي في نهاية القصة كما صرح أودا وأنه أقوى من حزنه على موت إيس؟ كثير بيقول موت شخص آخر يحب لوفي. الكاتب راهن بالموت، انتهى الموضوع وقتل شخصية، وككاتب مبدع أنه يقتل شخصية أخرى لا يعتبر حزن أعظم. يحتاج لوفي إلى صدمة أقوى، هي إما الخيانة أو كشف ماضي مؤلم. الخيانة من مين وكشف الماضي من مين؟ الكل معرض لهذا الدور. قد يكون الخائن شانكس، قد يكون الخائن جارب، وقد يكون الخائن شخص آخر لسه لوفي ما تعرف عليه واكتشفه. والماضي الدفين هل هو عن خذلان شانكس، خذلان جارب، أم خذلان والده؟ قد يكون الصدمة لما يعرف لوفي أن شانكس متحالف مع حكومة العالم لإبقاء العالم في هدنة إلى أن يأتي فتى النبوءة. عشان كذا قال دراغون لن تفهم مقصدي إلا في نهاية المطاف، وإذا قصان يا لوفي. لما دخل دراغون لوكتون قال إذا قصان يا لوفي من كل الأدوار ما اخترت إلا قصان، وعلى يد شانكس. هل شانكس راح يكون الملك نواد الملك العظيم صاحب ملحمة توتا دي دنان، أم المتحالف نواد اللي أبقى الأمور على هدوءها ورفض يتحرك لأن الحجر ما اعترف فيه، حجر الملوك ريو بونغلف من أسطورة توتا دي دنان، وهنا عندنا في ون بيس ما اعترف فيه، عشان كذا بكى في حضن روجر. وأبقى الأمور على هدنتها إلى أن يأتي فتى النبوءة ويكتشف لوفي أن الشخص اللي كان يتطلع له واللي مفترض أنه يكون أكثر شخص حر في البحار لا زال هو الأقوى، لا زال هو الأفخم، لا زال هو الأشرس، لكنه ما كان الأشجع وما كان الأكثر حرية. إيش راح تكون الصدمة؟ في أبوه، في جده، أم في شانكس؟ ننتظر ونشوف. وهذا هو اللغز الثاني من أسرار ون بيس السبعة، وباقي أيضا قبعة القش ربطها بمربع الوصف وتبقى عقبها 4 ألغاز راح أطرحها وأجاوبها، لكن راح أحتاج دعمكم، نشركم، السبسكرايب وتعليقاتكم. شنو توقعاتكم هي الأسرار اللي بني عليها مسلسل ون بيس؟ الكاتب صرح بواحد وإحنا راح نكشف ال6 البقية في النهاية. يقولوا معي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. تنسون اشتراك، اللايك والشير. أشوفكم على خير.